5 حاجات الناس بتبقى فاكره ان هي فاشله جدا فيها. حاجه ليها علاقه بالميموري. بنسى حاجات كتيره، ده لا. مش ذنبي بقى، مش ذنبي ان انا بنسى. لا مش ذنبي. مش كده. امال ايه؟ انت فاهم غلط. امال ايه؟ اسمع، في حاجات انت بتبقى بتقعد تحكم على نفسك فيها وتقول انا فاشل في كذا، بس هو الحقيقه لا مش كده، انت مش فاشل. قول لي بقى حاجات ايه. هقول ان انت تفتكر الاسامي. طب ما معناها ان انا بنسى الاسامي بالتحديد. ايوه، ما انت انا جاوبت صح، هو ان انا بنسى الاسامي. قلت لك ان في حاجه ان انا بنساها. انت قلت في العموم ان انا بنسى. ايوه ماشي. هو الموضوع عن الاسامي. خليني اشرح لك واوضح لك. وضح. الناس بتقول انا مش قد كده مع الاسامي. ايوه انا بنسى الاسامي على طول، فانت بتقعد تقول كده. بس هو لا، انت مش فاشل ولا حاجه، بس الحقيقه ان الاسامي دي اصعب كاتيجوري المخ او الميموري تقدر تفتكرها، لان انت المفروض الميموري بتاعتك بتربط الحاجات مثلا بصوره، بحدث معين، فتبقى بيبقى فيه ريفرنس. لكن الاسامي دي بالنسبه لها حاجه عبيطه، يعني ملهاش معنى من الاخر. حاجه ليها علاقه بالخناقات اللي احنا لسه قايلينها. تمام. فهو واحد ما بيعرفش يرد وهو بيتخانق، فان هو فعلا الواحد ما بيعرفش يتخانق اصلا. الناس بتبقى فاكره نفسها تقعد تقول لك ايه، انا ما بعرفش اتخانق، انا في الخناقات بفريز، ما بعرفش اتكلم. بيقول لك ان مخك اصلا بيقلل الوصول بتاعك للغه. انت اللغه اصلا بتتمسح من دماغك. ايوه والله. ساعات عارفه لما احنا بنتخانق ساعات الواحد بيبقى عايز يقول حاجات، ساعات لو انا بزعق مش عارف بتطلع اي كلام تاني. حاجه تانية ليها علاقه بالاختيارات وكده، انها تقرر تختار ايه او ايه. اتخاذ القرارات. ده انت ده والله العظيم انت ده. ايوه، وانا فعلا بقعد اقول لنفسي لا انا ما بعرفش اخد ديسيجنز وبتاع مش عارف، بس هو الموضوع يعني مش انا كده. ظلمتك؟ انت ظلمتني. لا حول ولا انا قوه مش فاشله الا بالله. قلت لها ايه السبب بقى؟ ده طلع ليه علاقه بالوقت اللي انت بتاخد فيه القرار. يعني بيقول لك ان الناس اللي بتاخد قرارات بالليل او في وقت متاخر بتاخد قرارات سيئه او غلط. عايز تاخد قرار مظبوط، خد اول ما تصحى الصبح من النوم. الصحيان وكده. الناس اللي دايما بتقول I'm not a morning person، يقول لك انا مش بتاع صحيان الصبح ده، بحب اشتغل بالليل انا واسهر. بحب اذاكر بالليل. دي بتيجي في المذاكره دي، يقول لك ايه انا ما بعرفش اذاكر الصبح وبتاع، انا هذاكر بالليل. في حاجه ليها علاقه بان قلبك اسود. اللي ما بيعرفش يصفي نيته، اللي ما بيعرفش يصفى لحد. قلبه اسود. ما هو ده اللي قلبه اسود. السهله دي. الناس تقعد تقول لك ايه انا ما بصفاش بسهوله، انا قلبي اسود، انا بفضل شايل حاقد على لا مش حاقد بقى، يعني شايل. معنى حاقد ان انت لا شايل. حقد دي حاجه تانية ملهاش علاقه، انت كده بتروحي في كلام تاني. ايه حاقد ده؟ ناقد. لا هي يعني شايل من جواه، شايل من جواه، شايل من جواه الشخص يعني. فدي مش الحقيقه. هو الناس بتبقى فاكره ان هي بتعمل كده عشان هي شخصيتهم كده، بس هو لا، هو المخ ما بصفاش بسهوله. لا، هو فعلا المخ او الميموري بتفتكر الثريتس او التهديدات اكتر من الحاجات الكويسه.